لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. أحسنت بارك الله. فليعبدوا رب هذا البيت. الله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. بارك الله فيك. الذي أطعمهم